بصراحة هادو هما الشقق اللي كيقول لك الحاضر يعلم الغيب. هذه بصراحة هميزه اللي زوينة، غير ب 33 مليون، قرب شاطئ سيدي رحال، 10 ديال الدقائق على رجليك البحر. l'entrée ديال l'appartement هو هذا مشاهدينا الكرام، باب blindé بهذا ال design الرائع. على l'entrée كنلقاو الصالون اللي جاب هذه المساحة ممتازه، 3 مترو ونص على 3 مترو. صبغة الحيط صبغة الخيال كتعم الشقة ككل. عندنا ال design في السقف اللي جا شاعل ب LED و les spots، زليج 50 على 50 compacto. en face مع الصالون غنمشيو la cuisine اللي جات بواحد المساحة اللي ممتازة تبارك الله، اللي جات كبيره، عندك فيها بلاصة الثلاجة وبلاصه ماكينة الصابون، وهنا غادا يكون la plaque الفران la hotte اللي تكون équipée. شوف معايا تبارك الله، غير يعني تبارك الله les étages اللي كاينين في البلاكارات الفوق، يعني خدمة تبارك الله اللي نقية وممتازه. la cuisine اللي جات simple في اللون الابيض اللي جات رائعه. بالنسبة لهاد الشقة مشاهدينا الكرام جات deux faces، عندك فيها شمس الصباح وشمس العشيه. شوفوا الغرفة الأولى، الزليج ديالها مختلف على باقي الشقة، مخدوم على شكل الباركي. عندنا الفران و la plaque و la hotte كما كتشوفوها هما حاطينهم، باقيين خير خاصهم يركبوا. يعني فاش كتنيطوايا الدار كيدوزو الناس ديال ال ménage عاد كيركبوا. الغرفة ال design اللي كاين في السقف اللي جا رائع تبارك الله بالبلاكار ديالها اللي جات فيها المساحة ديالها 3 مترو ونص على 3 مترو. design اللي جا في البيبان تبارك الله اللي جد رائع تبارك الله، خدمة ديال اليد، يعني خدمة العود، خدمة متقونه. نشوفوا الغرفة الثانية مشاهدينا الكرام اللي جات بها ال design. بالنسبة لهذه الغرفة والصالون عندنا فيهم الشمس الصباح، يعني كيشوفوا في القبلة. وبالنسبة la cuisine وهاد الغرفة الثانية عندنا فيهم الشمس العشيه، كدور لهم الشمس مع الجوج تقريبا حتى الغروب. كنتمنى هاد الشقة تنال الاعجاب ديالكم مشاهدينا الكرام. اي استشاره مرحبا بالجميع، حنا رهن الاشارة ديالكم، ما عليكم غير اتصلوا بينا في الرقم 06 78 78 45 61. اي استشاره مرحبا بالجميع. بالنسبة للثمن ديال هاد الشقة 33 مليون، يعني شقه وحده اللي عندنا دابا حاليا في سيدي رحال بها الثمن ديال 33 مليون. فايت قدمنا لكم شقه اخرى قبل من هذه تقريبا بشي سيمانه، راه تباعت الله يسخر لماليها، مازال كتوفر في عندنا هذه الشقه. كنتمنى هذه الشقة تنال الاعجاب ديالكم، كنشكركم على الثقة ديالكم للقناة ديالنا. اي استشاره مرحبا بالجميع، شكرا على المشاهدة.